مولاي، انا جاي ليك وما ضربوني بهذيك الحية هذيك. انت واش جابك في وسطهم؟ هما راهم يونطرينيو، لا راك داخل انت ما بيناتهم. كاك على بالك رانا نحضروا باش نقابلوا الفريق تاع الفراعنه. مولاي، جاتك برية من عند كليوباترا. اه، كليو، واش قالت لك فيها؟ اه، في هذه ما على باليش مولاي، تعرفني انا البراوات تاعك ما نقراهمش، لو كان ما تقوليش قراهم ما نقراهمش. تبغي نقراها لك مولاي؟ معليش نقراها لك ها. لا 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 لا، اعطيني انا نقراها. تفضل. من كليوباترا ملكة الفراعنة إلى عاشور العاشر ملك المملكة العاشورية. أما بعد، أنا بيشرفني أني أراسلك عشان أشكرك على الزيارة وعشان أقول لك أني كان شرف لي كبير لبقتك بلقتك. مولاي. تلقبك. قابلتك مولاي، قابلتك، يعني كي قابلتك. أنا عارف وش معناتها قابلتك، مش قلت لي ما قريتهاش؟ لا مولاي، نقول لك الصح، كي جيت نجري عندك طحت في الطريق، انفتحت البريه، جات عيني في هذيك الكلمة قريتها، ماشي بالعاني مولاي، نقول لك صح لسان. جات عينك، ورد بالك ماشي بالعاني تسمع مولاتك، خاطش لا سمعت باللي جاتني برية من عند كليوباترا تعرفها هي تتوسوس وتغير. فهمنا نوري؟ نعم مولاي. يا دوكا روح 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 باش تجيب لي flan تاع تشيكولا. حاضر مولاي.